في احسن اداء اشوفه المنتخب مصر لينا من سنين ما شفتش منتخب مصر بيلعب بالاداء الحلو ده، وبيلعب قدام منتخب اوروبي من غير خوف، وبنلعب بشجاعه وعارفين ان احنا نعبر عن نفسنا في الملعب، وكل لعيب عارف ان هو يعبر عن نفسه في الملعب، وبننقل من غير خوف، وبنلعب على الارض ومش خايفين انها تتقطع، لان مش مشكله انك تلعب على الارض وتتقطع وتاخد الريسك احسن ما تقعد تطفش لي. النهارده بصراحه حسام حسن بيعمل احسن ماتش ليه مع منتخب مصر من ساعه ما مسك المنتخب، واللعيبه دي بتعمل احسن ماتش ليها تحت قياده حسام حسن. واحلى حاجه واحلى ما في الماتش ان اخيرا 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 بنلعب من غير خوف، اخيرا بنلعب واحنا ما عندناش عقده، اخيرا واحنا ركبنا مش متخبط على بعض. والموضوع ده بان اول ما التشكيله نزلت كلنا كنا فاكرين ان حسام حسن هيلعب بخمسه ورا، كلنا كنا شايفين كده. ولكن اول ما التشكيل نزل ولقينا ان احنا بنلعب باربعه ورا، بصراحه انا تفائلت لان ده اداني كمشجع علامه وساين ان احنا مش خايفين، ان احنا نازلين نلعب واحنا مش خايفين، نازلين نلعب عايزين نهاجم وعايزين نلعب كوره حلوه. وده الهدف من كاس العالم فعلا. كاس العالم مش معمول عشان انت تروح تقعد في 11 لعيب ورا الكوره وركبك تخبط على بعض وتروح تخاف. كاس العالم ده معمول علشان تروح تستمتع، علشان تروح تلعب. دي حاجه انت بتوصل لها مره كل 4 سنين اذا وصلت لها من الاساس. فانا مبسوط قوي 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 بالاداء، وشايف ان احنا كمان يعني كنا حق ان احنا نكسب الماتش ده. الجون ما جاش غير من هفوه يعني في الدفاع، سرحنا كده وفجاه ناحيه الشمال نامت، وبعدين الواد بقى لوحده ومحمد هاني يعني حطها في نفسه. بس يعني مش هلومه على الجون لان بصراحه برضو كانت صعبه وكان هو وشه للجون، فالموضوع كان اون جول يعني صعب تفاديه. ولكن بصراحه احلى ما في الماتش هو اللعب بدون خوف، واحلى ما في الماتش ان حسام حسن لعب ب 4-4-2، واحلى ما في الماتش ان احنا ما لعبناش بالخمسه ورا دي، واللعيبه ما كانتش خايفه والمدرب ما كانش خايف. واخيرا بنشوف منتخب مصر بيلعب كوره وبيكسبرس كل لعيب بيكسبرس هيمسيلف، وان المنتخب عارف ان هو يستمتع ويعبر عن نفسه. وده اللي احنا كنا عايزينه، احنا مش طالبين عن كده عامه. يعني جمهور منتخب مصر لما بيشوف المنتخب بيلعب اداء كويس وبيخسر عادي، مش ان الحاله ما بتبقاش عامله زي لما نفضل واقفين 11 لعيب ورا الكوره وفي الاخر نخسر. المود ده غير المود ده. وماتش البرازيل بتاع 4-3 اللي كلنا قايمين عليه لحد دلوقتي اكبر مثال، او على صحه كلامي اكبر مثال على اللي انا بقوله، ان انت لما بتلعب كوره وبتخسر مش مشكله، لما تلعب كوره وبتخسر مش مشكله. انت في الاول وفي الاخر في كاس العالم وتلاعب منتخبات كبيره، بس مهم انك تلعب، وده اللي احنا عملناه النهارده. علشان كده انا عاجبني الاداء جدا جدا جدا.